السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم حسن العمري من Campus réseau informatique et télécommunications. إذا إن شاء الله اليوم فيديو جديد من حلقات من la formation ديال السلسلة ديال Nagios. Donc إن شاء الله الهدف من هذه الحلقة هذه بغيت نوريكم كيفاش غنبدا نحطو les équipements في واحد ال host group، يعني c'est-à-dire حنا ملي تنانستاليو سيدنا Nagios تنحطو les équipements. واحد الحاجة جد مهمة الاخوان، خصك تتعلم l'organisation في الخدمة ديالك. هذاك l'organisation في الخدمة ديالك اخي الكريم اختي الكريمه، وانك تتحدد chaque host، يعني تتحدد يعني تشد chaque équipement تتحطو في واحد ال groupe معين، ولا تتسمى ب host group ولا service group، لان كاين جوج انواع ديال les groupes. كاين groupe كاين ثلاثة الانواع ديال les groupes، pardon، في Nagios surtout كاين groupe comptable، كاين host group، وكاين اخي الكريم اختي الكريمة كاين service group. Donc حنا bien sûr دابا غادي نهضروا على جوج ديال الحوايج اليوم. Donc déjà انا هضرنا على groupe comptable، donc غادي نهضروا على host group و service group. Donc بالنسبة ليا اللي تيستعمل بزاف هو host group. علاش؟ لان تنستعملو surtout في les vues. Les vues ان شاء الله غادي نهضروا عليهم في الحلقة غادي يجيو من بعد. Donc اخي الكريم اختي الكريمه، donc اللي غادي نديرو دابا c'est que غادي نوريكم كيفاش غادي تكري انت واحد l'host group وغادي تبدا تحط فيه سميتو اخي الكريم اختي الكريمه، غادي تحط فيه سميتو واحد l'équipement معين. OK، alors comment faire les gars؟ Donc هنا غادي نجيو au niveau ديال configure، عندنا core configure manager. So هنا غادي تبرك عليه. Après ما غادي تبرك عليه غادي تلقاه، تجي لهنا ال monitoring، غادي تلقى host group. OK، غادي تبرك عليه. Alors super les gars، donc هنا كيفاش تكريت واحد host group؟ Donc كيفاش تكري؟ Déjà انا عندي جوج ديال ال host group، عندي واحد Linux server وهنا عندي Windows server. OK، واحد انا عندي actif، واحد ماشي actif. Donc حنايا ماشي شغلنا في هادو. Donc حنايا غادي par exemple غادي نكريو واحد جديد. هذا في هاد كريو واحد جديد، مثلا تقول له مثلا تقول له Windows server، مثلا تقول له Windows server، فهمتني؟ Alors مثلا هنا غادي تحط فيه سميتو، تقول له مثلا server، مثلا server مثلا comme ça، وهنايا غادي تخليه. Donc هنا اللي عندك فيهم جوج ديال les étoiles، donc هادو هما الحوايج اللي obligatoirement انت خصك اخي الكريم ولا اختي الكريمة خصك ضروري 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 تعمرهم، sinon راه ما غاديش دوز لك la configuration. Donc هنا غادي دير manage host، donc هنا tu vas gérer les équipements، هنا غادي تحط فيه شنو les équipements. Donc هنا bien sûr انا l'équipement كاملين تتحطهم تيكونوا مزيودين عندك هنايا، ولكن puisque انا ما عنديش les équipements بزاف، donc غادي نكتفي فقط بهاد l'équipement هذا. Donc فقط هذا مثال اخوان، donc انا مثال يعني ما يمكنش ليا exécuter بزاف، ajouter بزاف ديال les machines اكزيكوتيهم، sinon راه غادي تبلوكا ليا la vidéo وما غاديش نصور هادشي مزيان. OK، donc هنا مثلا عندك هذا هو l'équipement اللي باغي، مثلا تبرك عليه comme ça. Après غادي تبرك على alors soit تتبرك عليه double clic comme ça، ولا اخي الكريم اختي الكريمة تتبرك عليه comme ça، تدير هنا add selection. OK، so après من تما تدير بحال هكا، غادي دير close وغادي دير هنا save، c'est bon. Donc après انت ملي تدير بحال هكا خصك دير هنايا apply configuration. Alors مثلا تقدر تزيد، نتسناو يدير لنا apply configuration، نوريكم شي حوايج زوينين. مثلا اخي الكريم اختي الكريمة تجي تقدر host group هنايا. Donc هنا غادي دير add new، مثلا تقدر دير مثلا هنا روتر، مثلا les routeurs اللي عندك، تقدر مثلا تقول له مثلا هنا روتر مثلا Cisco Juniper، مثلا Juniper Alcatel، ainsi de suite. OK، مثلا donc هادشي مثلا واحد امثلة معينه. Alors après مثلا تدير انا manage host، هنا من تشوف les équipements، les routeurs، les switch اللي عندك هنا انت اللي تتكون عطيهم انت bien sûr سميه. Alors après سميتو تتزيدهم. OK، هذا واحد من الامثلة اللي تيستعمل بزاف. Après سميتو تقدر عاوتاني تكري واحد سميتو واحد يعني واحد host group عاوتاني واحد اخر ديال les switch، واحد تقدر تكري مثلا ديال les firewall، مثلا تحط فيه les firewall اللي عندك هنايا، ainsi de suite. Donc هادشي علاش انا تندير باش منها تورغانيزي le travail ديالك، ومنها حنا تنوجدوا لواحد الحلقة سميتها ديال les vues. هادشي ديال les vues اخوان حاجة مهمة ومهمة بزاف. OK اخي الكريم اختي الكريمه، donc شنو اللي غادي نديرو دابا من بعد حنا ما درنا بحال هكا؟ Donc الى عندك عاوتاني عندك واحد ال groupe عاوتاني سميتو service group. فهاد ال service group مثلا تكتب له هنايا ديال مثلا تقول له service ديال ping. OK، تقول له description هنا، تقول له ping هنا comme ça. Donc هنا انت درت manage services، يريكوبريك جميع les services ديال les équipements اللي عندك محطوطين تما. مثلا تقول له ال ping ديال اش localhost comme ça، غادي تقول له مثلا ping ديال Windows Server comme ça، اللي حنايا ما عطيناش سميه، عمرنا ما عطيناه سميه. Donc après مثلا تدير له بحال هكا، تدير له close، OK، تدير له save. Alors après bien sûr تدير apply ال configuration ديالك. Alors donc كاينه هذه طريقه وحده، donc كاينه الطريقة كاينه. Alors شنو هي الطريقة الثانيه؟ Alors الطريقة الثانية باش غادي تحط واحد l'équipement في واحد ال host group. Donc انا غادي نوريكم اخي الكريم واختي الكريمة. Donc انت من بعد ما تتكري واحد ال host group، donc تتجي لهنايا تترجع لل home. Alors تتجي ال host group، donc host group non، تتجي ال host détail، pardon. Donc host détail، super les gars. Alors host détail، donc après من هنايا host détail، donc تتبرك على l'équipement اللي بغيتيه. Alors وتجي لهنا ال configure، عقل، تجي ال configure، تدير reconfigure this host، tu vas reconfigurer هاد l'host. Donc هنايا عندك les attributs، هنا عندك ال monitoring، donc هنا عندك ال notification، هنا عندك ال host group. Donc هنا بالنسبة لل host group، donc هنايا normalement خصو يبان لينا ال host group حنا اللي كنا كرينا، ولكن je pense il nécessite واحد خصنا نريديمارو سميتو la machine. Donc déjà voilà، déjà هو باين، déjà هو باين. D'accord، super. Donc فهمت، d'accord، هو تياخد سميتو على ال description، انا تيسحب لي تياخد على هادي. Donc déjà هو كاين هنايا، مثلا تحطو هنا في serveur، مثلا Windows Server، شدير له update، OK. Donc هادي طريقه من الطرق اخي الكريم واختي الكريمه. Donc après ما تدير له انت بحال هكا، تستنى شي شويه، donc تنتسناو شي شويه على ما يدير la vérification de la configuration. Donc bien sûr هو تياخد على le nom ديال description ولا تيحط الاولاني عاد تيحط le nom ديال هادي. Donc après حنا باش نديرو بحال هكا، donc هنا الا جينا تلقاو في ال détail، تلقاو هنا host group summary. في host group summary تلقاو، voilà، تلقاو عندنا سميتو واحد host group اللي هو serveur Windows Server. Alors les nombres ديال les hôtes فيه سميتو، alors les nombres ديال les hôtes فيه سميتو يعني واحد. وبالنسبة les services حنا اللي كاين au niveau ديال host group اللي هو serveur Windows Server فيه خمسه، OK. Alors مثلا عاوتاني تلقى host group overview. Donc host group overview، donc هنا تتلقى جميع يعني جميع les hôtes اللي عندك انت هنايا. مثلا تتلقى Windows Server تيعطيك هنا le statut، OK. Donc هنا les services هنا اللي خدامين هو 5، OK. الا كان واحد en panne ولا شي واحد warning، راه تخرج لك واحد warning. Donc هنايا مثلا عندك واحد المثال زوين اخي الكريم اختي الكريمه. Donc هنايا مثلا عندك host، شوف معايا اخي الكريم هنايا. Donc هنا عندك host، هنا عندك localhost، donc هو ال PC ديالي، statut up، OK. Donc هنايا عندك تيقول لك service 13 اللي هما OK، اللي خدامين مزيان، واحد اللي عندك warning، OK. Donc هادي overview. Donc هنا grid، donc هنا تشوف la grid. Donc هنا la grid، donc هنا تيعطيك جميع الحوايج، جميع يعني جميع المعلومات. Donc هنا تتلقى host، هنا statut، هنا up، تتلقى هنا service، current load، current user، يعني تيعطيك جميع les services هنا اللي حطوا في هاد ال host group، على اساس انه تيكوشي لك soit بالصفر ولا بالاحمر، يعني ال service اللي هو طايح. مثلا هاد current load، donc هنا هو اللي عندي انا في état warning apparemment هاد Windows Server. Donc هنا تيعطيك جميع يعني تيعطيك جميع الاشياء. Donc apparemment الا مشينا service group summary، غادي نلقاو واحد ال groupe اللي هو سميناه ديال ping. Donc ping اللي هو فين حطينا فيه جوج ديال localhost ديال Windows Server. Donc هنا عاوتاني les services comme ça، OK. هنا service group overview، donc هنا service group overview، donc هنايا تلقى ping comme ça. Donc هنايا تلقاو ان localhost واحد، OK. Donc الاخر سميتو oui، alors يعني ال Windows Server، OK. Donc هنايا ملي تمشي لل service group grid، donc bien sûr هنا تلقى aussi جميع المعلومات. Donc c'est pareil هنا grid. Donc je pense درنا le tour عليهم كاملين، overview، c'est bon je pense، summary. Donc voilà ça، voilà اخوان، donc درنا عليهم كاملين. Donc j'espère تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة هذه، لان هذه الحلقة هذه تتعتبر سميتو واحد التمهيد الحلقة ديال les vues. Voilà، الحلقة ديال les vues نخلي لكم اخوان شوية ديال le suspense باش تعرفوا عليها. Donc bien sûr انا نسيت واحد القضية وريت لكم انا au niveau service group grid. Donc هنا اللي تعطيك فيها واحد la grid، انا تيعطيك le service حنا اللي مسوبرفيزينا ولا حنا اللي حنا بغينا نخشيو. مثلا تلقى مثلا هنا ping. وهنايا مثلا ping. Donc حاجة وحده اخوان، donc واحد المعلومة جد مهمه، ان الا مشيتي ما لقيتيش راه هو تياخذ le nom ديال la description هو الاولاني، هو le nom ديال la description هو الاولاني. OK، après سميتو تياخذ هنايا service ping. Donc voilà اخوان، donc j'espère تكون عجبتكم الحلقة ديال اليوم، وان شاء الله في الحلقة الجاية غادي نشوفوا حويجات جديدين باذن الله، باذن الله. Si vous avez des questions, n'hésitez pas les gars, comme toujours, soyez le bienvenu. و voilà اخوان، donc نتلاقاو في الحلقة الجايه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.